راني هنا. السلام عليكم خواتاتي. ها ولا تاع القهوة وين هنا؟ قولوا محمد. ها ولا شوف حدا سيفو coiffure، صاي راه داير ها بيع وطحن القهوة، صاي الشيرات. بصح هاد البلاصة وين نقول لهم محمد؟ هذه ها Point du Jour، تجي على Point du ولا تدخلي على الصديقيه؟ تدخل ال marché. على ال marché تاع الصديق كيما قلتوا لي الشيرات. صاي خواتاتي، ها راه ها بيع وطحن القهوه، صاي الشيرات، ها راه صاي ها سيفو كوافور، صاي الشيرات. سيفو. سيفو سيفو الكوافور راح يشري ريحتها منا تشموها، c'est vrai. وحداه boucherie، ها راه صاي الشيرات، boucherie. هاو حنا دخلنا من جهة الصديقيه، من ال marché تاع الصديق دخلنا. صاي الشيرات، وريت لكم بلقيس، وريت لكم، وعدتكم بلي نشري انا بروحي، غادي نشري من عنده صاي، وكي نطيبها وكاع نقول لكم. صاي خواتاتي، صاي الشيرات، صاي الشيرات، صاي زوميتاكم سيفو، عند سيفو. ويا حي عليا ما صايش. صاي هي صاي عندها الغاشي الشيرات، راه عندها دوك الشام القهوة. وانا كي نطيبها نقول لكم الى شابه مش شابه. نتوما قلتوا لي الباويات، ايوا جيت وريت لكم وغادي شريت عليه روحي. ما عنديش رمضان ما كملت لي القهوة، انا نبغيها رمضان قهوة كم عارفين. جينا عند اليوم يالي ندو صوالحنا كنا مكوموندينهم، ايا جينا ديناهم، كي نوصل للدار نوريهم لكم الشيرات. خلط هاي يلا الشيرات الغاش هي يجيو كاع ما نشوف غير l'auto اللي تحبس تروح عند الشيرات. ريحه كي دايرة. روبوستا مع ارابيكا مالك هذه دروك. كاع شوفوا خلط محمد روبوستا مع ارابيكا. صاي الشيرات. خاطش ارابيكا قليل. جاب بزاف، جابها كاع رمضان شيرات رمضان وكاع. صاي شحال الكيلو كادو؟ 130,000 بالارابيكا، خاطش ارابيكا هي اللي غالية. غالية واه. شيرت والله العظيم. غادي تفطني على بالك. كيما تاع بكري كو غير دخلت نشم ريحه تاع بكري حصرها. برا ما كنتش. واه قلت لهم من برا تشموها. شوفوا l'auto راه غير قهوة. صاي وريت لكم، صاي وريت لكم. تقولوا اللي يقول شينا رشيده شينا عقايبه، هذا ما كان. انا نوري لكم اللي تقولوها لي نديكم نوريها لكم. صاي بلقيس هي صاي اديتكم. ارواحوا هنايا تدخلوا منا، دخلتوا على الدخول على ال marché تاع ليستو. صاي الشيرات الصديقيه، وانا نقول صاي يعرفوه باين. ها راه سيفو، فكروا غير سوفو. والله لا يعرفوا كلشي. كلك تعرفوا. الراجل نيه ما يعرفش، بصح النساء يعرفوا كلشي، يعرفوا يعني. ويكون شي صح تاع كاطو لا هذاك. لا صح تاع كاطو تحت عند البي. نوريكم وين زاد ولدي Point du Jour 2003 و le 8 فيفري. وين تحق الخميس الحد. هذا وين الغاشي اللي عنده هذا اللي نشرو Point du Jour. هذا هو supérette تاع كسموه سيد طراري. وراه شيت عند العام اللي فات رمضان شينا عليه صوالح، بصح ضيق الشيرات والغاشي ضيق بزاف، حانوت صغير ضيق بزاف. هذا اللي وريته لي وانا عبد الرحيم Point du Jour، وجينا بجيته وعنده l'anniversaire تاعه لوي نهار الحد. سبحان الله. عبد الرحيم هذا المنبر يقول لك ولدي الله يكبرك على كما قال لك على فرش الطاعة ولدي، ان شاء الله دينك ان شاء الله. ها الحد والو huit او مالك. قولي والله غير والله واه عندك مسكين ولدي. ها يا ولدي هاي عبد الرحيم باش يقعد لك souvenir. عبد الرحيم 40 عام وهذا 40 عام. ها ولا ولدي، هاي لا ولا السبيطار تاعك. سبحان الله عقدك كيما اليوم جيت له من جهتك ولدي. سبحان الله من جهته. سبحان الله عبد الرحيم والله يا ولدي واحد البرد واحد غير البارح سبحان 2003. والله انا وجينا بالجمعة كرهت حياتي. هذا كان نهار ما ننساش تاع 2003. انا كاين جوج جمعات ما ننساهمش، تاع نهار اللي نروح المغره تاع اخر وجمعه هذه والله العظيم. ايوا الله يك عندك. شو كلبني على الراس تاع امك. لهم وري لهم هادي فول cosmétique هنا. هاي كيشري الصوالح. نجري باش النواشه وانا نجري. يا امك شوف شكل المرأة. نفطرهم الشيات خاش ما ياكلوش الشوربة ما ياكلوش. ها هو عم كادو راه ياكل في هذه تاكل آلة تاع الخضرة. كاع خضرة هو تاني بغاها خضرة. لك عجباته؟ صاي الشيرات. وجبنا لهم ثاني les sandwichs عندكم، جبنا لهم les sandwichs كيف كاع هادو. عبد الرحيم زوج وانا واحد. كي تجي راهي تجي دير الفليكو، كي تجي تعشى بيهم ما ياكلوش. اش باغي نديرهم الشيرات؟ الله غالب. ولا تاني هو صالحه. هاي كي يجي هاي حمي الشوربة. صاي جبت باش ندير في ال micro-ondes. ما تقوليش جبت، كان شيرات، كان كاين. هيا قلت لك كاين تشينا، قلت لك حمد في ولا قلت لك ها في الفيديو غتسمع، قلت لك كاين تشينا، قلت لك جيب لي كليمونتين، راه كاين في الفيديو. قلت لك كاين، ما جبتش طامسه. جاب راح يبغي البنان شير ريحتها شابه. جاب لنا كليمونتين شيرات وجاب الطامسه. صاي خواتاتي نحطه نحمي قرم الشيرات. صاي هاك شبالنا حمد ما تبانش. حرمتوا عليا تقرميشه والله. سمعوا سمعوا. هذا تاع ال air fryer شير باش تسمعوا غير. باش تتلايموا الخبز بثلاث اصابع، ركاكم بالقارف والمغرف. تعلموا تاكلوا بيديكم. نعاود اصابع تجبدوا هكا من الطبسي. هيا وتاكلوا. هيا هسه قطعي والله حبس ما يشوف ندير فيه. شيرات خدامه شابين شيرات. هما شابين، شوف شابين. كان زميل وقيلا واحد اللي بغيت تسيي في روحها وسيي ما تسييش في راجلها، فيها روحها. هادشي الا كان عندها لسان حار ولا تسيي. علاه تبرا شتسالنا، شتسالهم مساكين، شتسالهم. دروك هادو الايامات الراجل عندها ما يسمعها، خاص اللحم خاص. دروك تعرفوا غير رحت نشري سوبر شري زبيب شيرات، هي واحد مسكين في la caisse. ها هي تجيب له هو طقطق، هو مسكين يقرا غير. مازال قالت له مازال قالت له هو غير حشم. هذا مش كيما راجلي، كون كيما محمد يقول لها ايه هيا بركي ما تزيدي. تاعي ما يعجبش. هذاك مسكين غير هاك ساكت، هي تقول له مازال مازال يو ليسيو المايونيز ليسيو ديك هذاك la caisse مسكين ثلاثة تاع السلات على بالك تجيب له. هيا هو الاخرى تجيب، قالت له مازال مازال، تعطاه برقوق، تعطاه مشماش، عاك مشماش كاع مسكين ما عرفتش، قالت له كيلو، قال لها قاري قاري، قال لها زعما نشوف لا بقالي. ايوا يحسن العون والله يحسن العون، كلشي غالي الشيء والله يحسن العون. بصح حنا بكري الشيء حنا بدنا ما كنشرو ما كنشرو حنا هكا كل نهار بخير نقول صح. الصباح يغضب باش شوية برقوق والله العظيم يشري لهم شي حم غلمي بوكا يدير كاري يروح يجي السنتقه يجيب القهوة. نو الله يرحمه. على خاطر الباويات اما حنا كاين في العيون قهوة شابه شابه، انا هذا هو الصح شابه الشيء قهوة غادي نطيبها غدوه ماشي اليوم ما نشربش صايم. غادي شوفوا كنت حبه بوراك كنت شوية شوربة. المرحوم مسكين الله يرحمه كان يروح عند اليدين يجيب لا تاع رمضان. يا بصح انا بابا حاجة يحكي في القهوة، قهوة في السوجيه النمط كذا. حنا ما كاينش السلعة الشيرات. اي نهضر على النمط. لا نعطيكم فرشها لكم لا. ايوا كان يروح عند اليدين يحوس. دوك نوري لكم انا فرشها لكم. ايوا نصورها بان شباب اللي نبغوه بانان. هادشي كاين بانان انواع الشيرات، كاين يدير الصابون كاين. انا دروك ما غاديش نزيد ناكل حتى الغدوه ان شاء الله باذن الله. صاي الشيرات ما ناكل والو. المهم عرفتوا كي تقدموا الماكلة ثلاث اصابع وزيروا عليها هاك ديروا ايوا وطلعوها. انا عندي خويا صغير شي كان على واحد الطبايع في دارنا من ناكلو. اي par exemple دينا زعما ماكله شابه وماكله يعني خويا باش يبدا بالماكله الشابة ياكل. حنا زعما ناكلو من هنا انا هكا. انا العكس، انا ناكل اللي مشي شابه ومن بعد. لا انا عندي خويا الصغير كان حيلي. حنا نعطيك exemple اللحم، est-ce que تبدي باللحم ولا تبدي بالصوالح من بعد اللحم؟ زعما حنا ناكلو هكا par exemple حريره. هو ما ياكلش حريره. واه. هو ما ياكل لا فريت، زعما فريت راهي تقارع تاعه، فاهمين؟ زعما حريره غير فريت راهي تقارع الشيرات، الفريت الطبسي راهي قارع. ياخذوا هذيك الحاجة الطاجي زعما الشباب، ايوا يبدا من يكمله الشيرات. حنا مازال التغميسه الاولى، هو الصايره كمل طبسي، ايوا ياخذوا عاد الحريره الفريت. سبحان الله، هيا كل واحد راه كاع شركتنا الشيرات، كل واحد راه قواد الطريق، كل واحد هذا داره وحده. سبحان الله، كي تكونوا اللمة ملي تكونوا صغار شو رمضان. من بعد انا ولادي حنا ما عندهمش لمه كيفنا. انا عبد الرحيم غير ياكل يطلع chambre ته، راك فاهمني؟ تاع دروك. واه، التليفون خسر بزاف الشيرات. حنا التليفونات ولادنا، حنا التليفونات dommage. والله. حنا ملي تبدا ديك l'enveloppe تاع بلا حدود، حنا صايب بالخوف الليمو، خاطر تلحق علينا المايده. رانا مجمعين المايده قهوه، حنا سنين تاع قهوه، حنا كاع في دارنا نشربوا قهوه، حنا من صغيرنا لكبيرنا نشربوا قهوه. هيا سنين تاع قهوة مع الشامية صباح القاضي راهي محطوطه. هيا ديك l'enveloppe تبدا بلا حدود تاع غاية الشيرات. بويا الله يرحمه، حنا مايده انا والشيرات وحدنا، وما وخويا الكبير خويا الصغير وبويا وحدهم مايده. صاي الشيرات، خويا انا كبير مقال شتا tu m'as compris. ايا وحنا الشيرات وحدنا بصح الضحك. شوفوا نقسم لكم بالله يا شيرات، انا ملي نبدا ناكل ونضحك، خاطر انا اللي كنت في الدار نضحك بزاف، نزعق بزاف في دارنا، انا كنت تما. ايا زعاقه زعاقه، صايبدا غير داك l'enveloppe، ايا والضحك مع شكون مع فيتنس، مع يبدونا بالغنيه تاع حسني التقليد. يدونا كور بصح يديروا غنية تاع حسني، ايا نضحكوا. واش الزعاقه، سبحان الله. من بعدها مسلسل مصري نكملوا، وتاع قسنطينه تاع كراس تاع هذوك ال noir et blanc سموهم باش طارزي هذاك الله يرحمه. بصح كنا نتفرجوا ديك ال sketch noir et blanc، بصح حنا تفخش حدنا غير هذيك التلفزيون، بصح كانت البنه تحس تاع رمضان، تحسوا تاع رمضان البنه. في المصري، المسلسل المصري كاع نتبعو، كيما ليالي الحلميه. الليالي الحلميه ما يبداش بكري، على بالك انا نرقد شيرات. جارتك تقول لك حشيه راني جاية وجدي القهوة. تكسير الشربات، اليوم كانوا يديروا الشربات بكري، على بالك التكسيره كان يجيك جاره شربات بلاتاي شاميه. تقول لك نجي قدام لا يخرجوا من التراويح. واه بصح ما كانش ديرها في التراويح، لا لا. كان عبا كانت الناس تصلي، بصح مش كيما دار وقت. تقول لك زعما غادي يجي الرياح قدام. ما كانت كان يدمروا الباب من الفطور يجوا. كانت على كتعلم الجاره، كانوا مور الباب يجوا يدخلوا دروك بالتليفون، دوك عيطي لي منا بطاطي، صاي الناس ماش تخرج، صاي في الليل كل وحده تقعد في دارها. في الليل بكري كنا نخرجوا. ايوا هذه هي تبقى على خير، السلام عليكم. اكثر من بنتك. ندير هنا الكرواسون شوية الصباح ملي تقهوينا انا ومحمد. شفتو انا باطا شتي هادو les petits pains chocolat ما عجبونيش شويه، خليهم غير عبد الرحيم ولا في الطبسيه كلهم صغيرين ما عندكم قاصحين، ما عجبونيش. انا قلت الخبز شو خبز، كليت شو خبز ولا كليت شو خبز. وندير لكم مشتريات كثيرة. شريت هادو زوج بعدا قلت لكم. عاد تشوف شوف هاد المقله شابه بزاف شريت انا تاع اللوسه ولا وليت نكرههم. شوف تاعها بغي ولا قلت لكم واحد يتقل ويشري حاجة شابه. شوفوا صاي، شوفوا الشيرات كي دايرة شابه بزاف شابه. عرفت شنو نقدر نشري. شوف ثقيلة ويدي انا نبغي هادو اليدين هاك تاع اللوح صاي، عرفتهم شوية تاع اللوح صاي يديروا هكا ينحرقوا، راكم فاهمين الشيرات صاي. عرفتهم تاع اللوح. شريت هذه صحة خاصني خاص تاعي تاع اللي نعصر فيها هكا، هذه ديمين غير ديمين تاع الزاج شريت ماشي تاع وليت شريتها خاطرش تاعي دفعتها تنصنع. شنو تاع اللي تعصر لي الليل طمونيني هاك الشي طلع مارك لو حرق راجل هاك يصير هاك الشيرات يطحن فيها التشينه هاكا تعرفوا حرقها لي. انا كنت غير ندير فيها غير الليم. ماشي شريت هذا الكاس عصر فيه الليم سحقيته ندير لهم ولادي في رمضان مخيط وكاع الشيرات سبحان الله. وشريت هادو قلت لكم انا تاع السكر والقهوة، انا حاجة كي طلصوا بها شيرات ما نبغيهاش. شريت هادو قالوا راهم la mode كاع لي خاصني غير نشري غير support نحط فيهم تاع لاتاي الشيرات وتاع السكر وتاع قهوة صاي الشيرات. شيت هادو les couleurs دوك ما راهمش تاع زرقين، حسراه صاي ما بقاش. شوفوا الشيت نخسرها، شوفوا الشابين. ما انا حاجة كي طلصوا بها الشيخ نكرهها، هادو تاع قواطه تاع كاع طلصوا بهم. هادو شوفوا الشابين يجوا علامة الشيرات. شوفوا الشابين نديرهم صاي ما بقاش تاع قهويين كاع كحلين، راهم la mode كاع في les couleurs. شريت هادي لاتاي اللي فيها السكر وقهوة، نديرهم هنا حدايا. شوف الشابين شي تقول الصح، شوف الشابين شابين صاي شيرات صاي. تنغسلهم، غادي نغسلهم ماشي بتنشري ال support ونعمرهم تاع فخار. هادو الشيرات شوف الشابين يجو cute. انا هذوك صاي الشير تاع هذوك اللي عرفتهم تاع قهوة سكر فيهم لاتاي، كاع داروهم كاع طلصوا بهم. ما نبغيش كيما هكا طلصوا كاع بهم، عيفوهم كي تخرج la mode كاع يطلصوا بها، شراوهم كاع اختي. صاي شير كل وحده وذوقها، ما بقاش تشراك الفم هنايا. ماشي خواتاتي لا يشركوا فيهم، نعرف تشراك الفم تاع وحدي، نعرفهم يدخلوا ب les faux comptes ويعايروا، نفهم نعرف. راكي لي commandé تاع الشيرات غير صغيور شباب تاع كل تاع كسمو. ها ولا صاكي شفتو الشيرات، ها شوف شباب، شفتو كي داير، شفتو كي شباب شباب. هذا كان 200 et quelques، كانوا مصوردين الشيرات وكبير الشيرات. عندك ما ديري فيه، ديري تصدام، ديري تليفونك، ديري صور. شوفوا الشيرات عندك ما ديري فيه، يجي شباب، يجي هكا يجي شباب. دوك كي ندير جلابتي وندير صباطي نوريه لكم صاي الشيرات، نوري لكم كيف يكون صوالحو فيه صاي خواتاتي. شباب فيه البيج وفيه ال marron صاي. وشفتها تجي فيها الساكوشه، راه جبتها 100 ليدين الشيرات. تبدلي شوفوا كي يجيب، ما تعاودوش ديروا مع لي وسط التوصيل، شركة التوصيل طاكسيات اللي يجيبوا لكم خطيكم، خاص شركة في الياريديين وهذوك اكسبريس دي كاين بزاف HD، كاين بزاف الشركات. الشيرات تحلي، ما عجبتكش خاطر تحلي، ما عجبتكش الحاجة ترديها لهم تمتم صاي الشيرات. صاي حاجة زعما ماشي تاع تفيش صاي الشيرات. شباب الصاك جابوا لي كيما هكا. شاشة ثاني قهوة صاي c'est bon قهوة، هاي القهوة كيلو، جاب كيلو تاع قهوة من رمضان ضربه واحدة. دوك اللي حاجة اللي شريتها لرمضان وشرا les guirlandes، وبعد كي راه داها la boîte les guirlandes. شوفوا شو مصريين شات يفرحوا برمضان وكاع، حنا تاني نقرا رمضان تاعنا نفرحوا بيه وكاع. شراه شابين جاو هذوك في جا رسلوا لها في les bureaux هذوك، غادي علقهم في الدروج وكاع يجوا شابين. كي نعلقوهم كاع نوريهم خواتاتي. ايا وشي تاني حاجة دوك نديرها ونوريها خواتاتي. نسيتكم شريت الثوم، انا تاع الميزان شريت ما يعجبش نشريه ونقيسه، بصح هذا تاع القابصه غير 12000 تاع شباب شيرات. نبلع غير نبلع ريحته تاع كي راهي ثوم en poudre شيرات ولا 12000 وقيلا واه 12000 الله اعلم. بصح شوفوا déjà شريت 10000 ديما يعطيكم فتاته، ديما يعطيكم هذا اللي تلقوا في الحسيبيات غير شروه صاي شيرات. ريحته معمر قوطي، دخلوا في القوطي تاعه وديري منه، حلي غير شوية، حلي منه غير شوية سيداتي هكا. انا نبغي نديرها في les farces، نديرها شيت مع ولادي انا ما يبغوش. شيرات انا rien à voir مع اللي يبيعوه في عرفوا كي داير، بلعي هكا وجديد، هذا غير كي جابوه جديد في ال supérette صاي بلعي. شريت الزبيب باغي ندير لكم، شريت ماركة هكا هذا حال يدير كي البرقوق شباب. شريت هذا صاي، هذه قريب 60 قريب 60000 صح خيرات. غندير لكم بالبصل. شريت قرعه خل، خليها مع صوالح تاع رمضان، déjà عندي قرعه خل داري هو يجيب ديك الفرماله يروح سانتوجان نروح نجيب فاردو. المهم انا غادي نخليها. يا درا الشيرات شفتوا كي جات شابه ما شاء الله، شفتوا كي جات شابه، جات على حساب طابلتي صاي خواتاتي. شفتوا ما شاء الله، عجبتني لانا. رمضان كريم، نفرحوا برمضان. تاعنا ونوجدوا له خواتاتي. كون فاهم تحسي ديك النسمه تاع رمضان. صاي نبدلو فاهمين الشيرات. جات شابه على طابله، شوف كي جات شابه مع جات les fleurs تاوعي هذاك ال vase صفر، جات روعه. صاي الشيرات هذه هي اللي كنت كومونديتها. صاي خواتاتي غادي نروح نريح نلم كاع صوالحي الشيرات. قهوة قلت لكم هذا خاصة support، هذا خاصهم support هنا نديرهم support كيما هذا. كنا نلقى كيما هذا غايب، بس هذا جبته من Alger، جالو جابوه لي من Alger، شريت ماشي منا، لكن كوموندي عليه هكا يجو شابين. غادي نسيو شي جاو شابين، قولوا الصح. غادي بالك نكوموندي من هذا، نعاود ملي كوموندي تاع Alger كومونديت عليه جاو شابين شيرات. شفتو شفتو حاجة ماشي كاع مطالسين بها، انا نروح ندير كيفهم زعما، غير هما شارين نشري كيفهم. سمعتو الشيرات عجبني جاو شابين. ما بقاش ديك la mode الشيرات تاع بيضين كاع ولا زرقين كاع ولا كحلين كاع ولا gris، c'est تبدلي دوك les couleurs. ندير السكر وندير القهوة حدايا هنايا وندير لاتاي على حسب ما ندير. صاي الشيرات القواطر الكبار هذوك نعمرهم، راكم فاهمين. عجبني هذا، حبيت الزيت ما جايش نجريهم هنا ما يجوش شابين هكا في الارض، ما يجوش شابين الشيرات هنا وحدهم تاعهم مع تاع الملح تاعهم حداهم، راكم فاهمين الشيرات. حبيت هكا عجبوني ولا عجبوني. صاي الشيرات غادي نعيط له يجيب لي يرسل لي قبل رمضان، وكم على وحده ما يبغوش على حاجة نشوف واش ندوموندي معاها. صاي هذه هي شيرات. ما كملت لكمش البارح الروتين، هيا قلت ندير واحد 5 دقائق هنا نزيدها مع هذا الروتين تاع البارح تاع المشترك في وهران. صاي الشيرات شريت صوالح حلو تاع رمضان ونفرحوا برمضان الشيرات، حنا مسلمين ماشي بالعكس انا نفرحوا بتاع الكفار هذاك العيد تاعهم هما كيفرحوا حنا نفرحوا بتاع. شرينا les guirlandes تاني من نعلقوهم نوريهم لكم الشيرات، راكم فاهمين. انا جيبي تشوفي انا القابسه هذيك جيبيها شيرات، محمد جابهم حبوك ما تقصوا تقولي مش شريتيهم، ماشي انا شريتهم، راجلي جابهم من الانترنت، راهم دايرين طاكو شابين كيشالو عندكم، طاكو كيشابين الشيرات، راجلي شراهم الشيرات. ما طراطوش الشيرات الفيديوهات راهم جايين راهم جايين كاين فيديوهات شابين خواتاتي، ما طرطوش روتين خواتاتي باش يوصلكم كل يوم جديد تاعي. فعلوا زر جرس شيرات اللي شوف غادي هنا حمدوني اليوم، نقول لكم علاه علاه لا تقهويت شيرات في خاطري قهوة شربتو وبال confiture تقهوت. فرحت اليوم moi vraiment شيت انا ولادي ما يجمعوش يتقهووا كيما الناس خواتاتي. فطرت وتقهويت. هيا صاي هيا شات نجي في هذا الفيديو نقول لكم جميعا مع السلامة. شوشيات نقول لكم تهلاو في روحكم الشيرات، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوناش ال j'aime فضلا وليس امرا خواتاتي، نقول لكم مع السلامة.